أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر. إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر. ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر. ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر. فكيف كان عذابي ونذر. فكيف كان عذابي ونذر.